الحمد لله الذي أنزل القرآن شفاء ورحمة للمؤمنين وجعل فيه بطلان السحر وقهر الشياطين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي كان يسترقي ويرقي أهله وأمته. أيها الأخوة والأخوات المبتلون بتجديد الأسحار وازدياد الأعراض وانتكاس الحالات وتسلط الشياطين، اعلموا أن الأمر عظيم ولكن ربكم أعظم، وأن كيد الشيطان كان ضعيفا، وأن مع الصبر والدعاء والتوكل على الله يزول كل بلاء وينقطع كل سحر. فاسمعوا هذه الرقية متيقنين أن الله هو الشافي، وأن القرآن فيه الحصن والحماية والقوة، وأن كل سحر متجدد سيبطل بإذن الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبطل كل سحر متجدد، اللهم أبطل كل سحر جددوه، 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 اللهم أبطل كل سحر مجدد، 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 اللهم أبطل كل سحر جددوه، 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 اللهم أبطل كل سحر جددوه في أول النهار وآخره، اللهم أبطل كل سحر جددوه في أول النهار وآخره، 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 في أول النهار وآخره. اللهم أبطل كل سحر جددوه، اللهم أبطل كل سحر جددوه، اللهم أبطل كل سحر جددوه، اللهم أبطل كل سحر جددوه. أول الشهر وآخره، أول الشهر وآخره.